اليوم فرحتنا تعدى مداها، فوق السحايب شوف الاقمار السليم. اليوم فرحتنا تعدى مداها، فوق السحايب شوف الاقمار سليم. لن ام خالد ربنا اليوم شفاها، الحمد له في كل وقت وحين. اليوم جابت ام خالد معاها بسمة تكفينا لأيام وسنين، وتوزع الأنوار فينا خطاها، والسعد يسكن في قلوب المحبين. وأم عبد الله تحقق مناها، واليوم جاية أم علي ما طلبتي. ومرايد ما تخيب رجاها، والحمد لك يا الله يا محيشي. اللي سمع لأم صالح دعاها، ولأم خالد قال بإذن تعافي. وأم إيمان الهنا في سماها، يكفي إذا وزعتم للملايين. ومحمد بأحلى ابتسامة لقاها، واقبل اخوه احمد بكفه رياحي. وعبد الله اذا تطلب عيونه عطاها، ويقول يرخص لاجلها القلب والعين. ومستور اخوها وسط قلبه غلاها، لو تطلبه ورده زرع له بساتين. الله سعيد الأرض تجعل صداها، يردد أشعار الفرح والتلاحي. يالله تخلي الأم خالد هناها، وتعيش عمره في سلا قولوا آمين. وتعيش عمره في سلا قولوا آمين. 5 0 8 3 3 0 6 6.